بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله وصفة اقتصادية، حلوة جافة بكاس زيت وانتي درتي كمية لاباس عليها وزوج حبات بيض. اذا الوصفة كما راكم تلاحظوا فيها قدامكم تجي تشهي البنات، بطريقة جد بسيطة، recyclage كما حنا نقولوا. الشيء اللي بقالي من الوصفات اللي فاتت استعملته في la décoration، d'accord. هنا مرمتها في ال noix de coco كما راكم تلاحظوا، وهنا درت لها ال nappage تاع les framboises. نقطع معكم وحده ولا نقسم معكم وحده باش تشوفوها. شوفوا البنات، يعني ما شاء الله ذوب ذوبان بذوق العسل. نروحوا الى المقادير وطريقه التحضير. alors كما راكم تشوفوا هنايا عندي ملعقة تاع vanille وعندي رشه تاع الملح كما راهم مبين في ال récipient. نحتاجو زوج حبات بيض. دوك انا نخدم معكم البنات en même temps نعطيكم المقادير. قلنا زوج حبات بيض وكاس زيت يعطيكم كمية لاباس عليها فوق 25 حبه. bien sûr انا الحبات درتهم شوية هكا كبار، تقدروا نتوما ديروهم صغار يعطيكم كثر، توصلوا حتى 30 ولا 32 حبه. عندي نص كاس تاع سكر، قلنا ملعقة تاع فانيليا، رشه ملح ضروري، زوج حبات بيض، نص كاس تاع سكر، وثلاث ملاعق تاع عسل. عسل يعني عسيله عادي. اللي ما بغاتش يعني العسل ولا مش متواجد معاها معليش كملي، ديري كاس تاع سكر وديري l'arôme تاع العسل ولا عندك. لا ما عندكش l'arôme تاع العسل ديريها بالسكر وفرات كما نقولوا، هذا ما كان، d'accord. يعني طريقه سهلة ما فيها والو، حلوة جافة اقتصادية كما قلت لكم، تقطع لكم كمية كبيرة ونخرجوا شوية من البريستيج ومن الحلويات يعني المكلفه. كما راكم تشوفوا وكاع رانا على بالنا الغلاء المعيشي والاسعار تاع المواد يعني تاع الحلويات كل راهم في السماء. alors on essaie يعني اللي يكون عندها في الدار موجود ها هي مختصره شوية عليها، واللي مايش عندها كما نقولوا ربي يعينها. نخفقوا شوية هذيك البيض مع السكر، يعني احنا نحتاجو غير fouet، ما نحتاجوش يعني un batteur، يعني غير بيدك برك تستعمليها. نخلطوا هذاك الكاس تاع الزيت مليح، نحاولوا ان يولي الخليط منسجم باش الزيت هذاك ما يخرج لناش على la pâte، d'accord. من بعد كي نديرو الفرينة قادرة طيحي في الفرينة اللي ما تشربلكش، donc تخرج لك تولي تطلق لك الزيت ديالها. واش عندي هنا؟ عندي كاس تاع مايزينا، كاس تاع مايزينا، d'accord. نكون نخلي لكم المقادير باذن الله في صندوق الوصف، يعني اللي ما تعرفش صندوق الوصف اضغطي على العنوان يخرج لك صندوق الوصف. نخلطو ومن بعد نحي انا le fouet ونبدا نجمع فقط. البنات ملاحظة، اجمعوا برك ما تعجنوهاش باش ما تطلق لكمش العلك ومن بعد تولي لكم ماشي هشيشه. alors عندي un paquet تاع levure chimique، d'accord. نخلطو légèrement كما قلت لكم ومن بعد نولي نطمها، يعني نجمعها غير بيدي. هنا كمية الفرينة ما نقدرش نعطيها لكم كما تعرفوا، كما la pâte sablée تجمعي بها برك بها، donc ما عندهاش يعني مكيال محدد. voilà نصيروا la farine تاعنا bien sûr نغربلوها باش ما يكون فيها شوائب. des fois تجينا بعد في ال sachet فيها حاشا السامعين الزبل، فيها تلقاي فيها خيوط، تلقاي فيها ما على باليش انا الحصاد تصيبي فيها. donc de préférence الواحد باش ياكل صحي وكما نقولوا يخاف على روحه وعلى ولادو يعني افراد العائلة تاعو، من الاحسن انكم تغربلوها. premièrement تتفاداي اي حاجة فيها، deuxièmement انك كما نقولوا تهويها la pâte تجيكم خفيفة. voilà نبقاو نضيفو تدريجيا، و la pâte ضروري انكم تخليوها تتلاصق، لازم تكون légèrement تتلاصق في يديكم. تستيو باليد اللي راهي ناشفة تلقاوها تجمعت ومازالها طرية، donc هنا احبسوا، d'accord البنات. يعني ما ديري لهاش فوق طاقتها، ما تقوليش راهي تتلاصق راهي ناقصه، لا لا خليها بالعاني تلاصق باش تجيك طرية، لانه كل ما تنشفيها كل ما تجيك يابسة. voilà تستيوها كما شفتوا يدي الاخرى مازالها تتلاصق، يعني même كي نكورها نحسها باللي راهي مازالها طرية. نفورميو اللي حبت توزن. توزن الحبة حوالي واحد 12 الى 15، بزاف 12 غرام، parce que فيها الخميره تزيد تخمر لكم. اللي بغات ديرها في ال moule تاع سيليكون، يعني تتفادى انها هكا تواسيها بيدها ديرها. انا حبيت نسهل عليكم، ما حبيت نستعملكم لا moule لا rien du tout، غير باليد. Voilà، انا عندي هذا القشار تاع البطاطا درتو في الفرينه، ولا نتوما اي اداه اللي ديروا بها un trou. ما عندكش خلاص ديري بصبعك، يعني عادي. دخلتهم لل four وطابو كما راكم تشوفوا فيهم، جاو ما شاء الله. انا واش عندي؟ قلت لكم درت recyclage، يعني كان فاضلي noix de coco من الوصفة هذيك تاع الصابلي تاع الريشه، donc ما حبيتش انا نرمي حتى حاجه. وجبت هنايا شوية عسيله خففتها بالمزهر فقط، ندهنوا به هذاك le biscuit تاعنا ونرمدوه في noix de coco. تحبي كاوكاو ديري كاوكاو، تحبي gaufrette ديري gaufrette، يعني رمديها في ال gaufrette وديري لها واش حبيتي à l'intérieur، معجون ولا اي حاجة عادي، d'accord؟ يعني هذه لكم الاختيار. Voilà، شوفوا كيفاه ويجي الشكل تاعها شباب، يعني ويعطينا يعني لون مختلف يعني على les gâteaux اللي مالفين نديروهم. Même الذوق مليح، الذوق يجي مليح، يعني لكن الاختيار انتيا ديري واش حبيتي. كما toujours نقول لكم الجود بالموجود، يعني كل واحد والشيء اللي عنده متوفر في الدار. ندير معكم حبيبات، تشوفوا الطريقة سهلة كما قلت لكم. اللي تحب تغمسهم carrément، c'est-à-dire تغطسهم carrément في هذيك العسيله اللي قلت لكم خففتها بشوية مزهر، ديرها تغطسهم وتخرجهم، تعاود تمرمدها كامل. Sinon كيما انا درت غير من الفوق، هذا ما كان juste يعني باش يعطينا شكل شباب، ماشي لازم تكون مغلفه carrément الحبه. Voilà، عاودت معكم الحبة باش تشوفوا الطريقه. يعني صدقوني هذه الحلوة اقتصاديه، يعني ما كاش اسهل منها. تقدري ما عندكش، عندك غير حبه بيض تقدري ديريها بحبه بيض وانتي درتيها. Voilà، لحقنا الى نهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم. ما تبخلوش علينا ب le like البنات وال partage، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، كيفية جديده، لما لا. لما غلبناش رمضان déjà بدينا نكوليو. شوفوا كيفاش تجي هشيشه وتجي ما شاء الله، يعني الحلوة هذه تلق مع القهوة تجي fort. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. سلام البنات.